وأفر تاني وأفر الردراني بيتاني خيو ولي إداء سديتاتو إمام الشافعي قافتر يا شيخ جنين ما دركما في تا إر دركما دينك إسيفتو دافي تا إر دينك إسيفتو يوغين تا أجائبا في إر أجائبا جبدو دافي تر جبدو ديهو دافي تر ديهو دا نوهي مجنين ونون سديتي أفر أكرر وياتي أفر أمو أكرر هم توراتي يروغنا ولا لو باسي كنجي من واجب الناس أن يتوبوا ولكن ترك الذنوب أوجبوا والدهر في صرفه عجيب وغفلة الناس عنه أعجب والصبر في النائبات صعب ولكن فوات الثواب أصعب وكل ما ترتجى قريب والموت من دون ذلك أقرب أكنجي مال جي كان سيدا ديل توبچون درقما المنا ما ديل الراهي امو ديل سنديسو تو إر درقما جي أمن كن واهنداه غرا گگلچه دبين اكتقطاو دبون جايبا امو نمني تنرا غرفمو دبودا تو إر جايبا جي يرو مصيبان نمبوته وابسون نجباتي أمو سواب سندبوتو إر جبدودا جي wanni dhufaataa hundinuu dhiyoodha ammoo du'aatu irra dhiyoodha je akkumarraa gorfamnu jechuudhaaf. Assalaamu alaikum warahmatullah.